السلام عليكم، كي درتو؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير، اموركم هانيه بصحة جيده، ونتمنى هاد la vidéo ديالي ديال اليوم يلقاكم في احسن الاحوال وفي احسن الظروف. كي دايرين مع رمضان؟ كيف غاديين معاه؟ الحمد لله. تشوفوا هنايا تنبين لكم واحد المقادير ديال واحد ال dessert اللي هو ساهل ماهل، دغيا تيوجد في رمشه عين، وغادي يعجب وليداتكم ويعجب عائلتكم ويعجب كذلك الضيوف ديالكم. بالنسبة لهاد ال dessert راه ما تيطيب ما حتى شي حاجة، تتوجديه وتيبرد وتتقدميه وتيوجد كما قلت لكم في رمشه عين. كما تتشوفوا هنا المكونات، فالمكونات عندي على ثلاثة ديال المراحل. بالنسبة للمرحلة الاولى هي.